السلام عليكم. وعليكم السلام. شوقي، نحوس نسقسيك، ساعة ساعة نشوفك هكذا، نشوفك نسمع برك، يعني لا تشتي الناس تسبك. انا؟ ايه. الصراحة ça me fait plaisir. لا تستفز الناس، يعني لا تستفز الناس يا اخي، هذا راه live وكل انسان والراي تاعو، وكل انسان عنده راي، كاين اللي يقول لك خويا. علاش نستفز الناس؟ انا نطرح افكار، نطرح فكرة ولا موضوع النقاش. تستفز ومن بعد تولي تقول بيوت الرذيلة وبيوت كذا. راك انسان مسلم، normalement تعرف بلي راك مسؤول على الكلمة تاعك. يعني هاك تناقض في نفسك، المسلم سباب المسلم سباب. بصح تستفزهم شوقي. تستفز. بصح انا نسب ولا ما نسبش؟ انا نسب الناس. سامحني شوقي، انت ما تحبش بلادك، تظن النظام تاعك، انت حر، انت حر. ماشي ما نحبش بلادي، انا عندي مشكل مع النظام ماشي مع البلاد، ماشي مع البلاد. النظام اخويا، روح لهنا للبلاد ودير حزب وخرج فيهم وبين بيننا شطارتك اسيدي. ماذا بينا احنا نلقى واحد في حل، نلقى واحد في حل يخرج معنا ونوقفوا كما قال واحد ونكونوا رجال اخر. وعندنا هنا في اللايفات كذا نسبوا في بعضنا، واحد يسب فيك، واحد يسب لك والديك، واحد كذا، من بعد تقولوا بيوت الذين وهو يعني انا ننصح في خويا نصيحة لوجه الله، يعني انا ما عندي معك حتى مشكل. انت تنصح شوقي بن زهره، ما تنصحش الناس اللي يسبوا. لا، ننصح الناس الكل، انا ننصح الناس الكل، قلت كان المشكل. تاع ال live. انا واش ال live تاعي انا انسان محترم، انا ما تسمعش من عندي اي كلمة خارج الطريق، مستحيل. لا لا معليش، قال اسمع، قنعوا، قال هاو النظام واش راهم داير، هاو كذا، هيا واش الشعب كيف راه عايش. وانا واش قلت له؟ انا واش درت له انا؟ على بالك انا اشوقي، انا راني مدرب كاراتي درجه ثانية، حزام اسود درجه ثانية. انا على بالك انا وراني والدي مجاهدين، وانا كون نلقى واحد هكذا قدامي يهضر هكذا، يهضر على بلادي هكذا، اقسم بالله غندخل فيه ما يجيري والله ما واش يجيري، غنكسر ولا mâchoire تاعو. يعني باش ما تزعلش مني ياه، انا يعني انا نهضر مع خويا شيخ معاك. يعني الصوت ما عندكش الصوت هذا، الصوت ما كانش شوقي. تسمع فيا درك؟ لا باس، الحمد لله هكذا. استنى، قلت لك علاش قلت لي بصح باللي عندك مجاهدين في العائلة، وش هو الاضافة؟ الاضافة انا والديا سما تمرمدوا على جال البلاد باش حنا نعيشوا، فهمت؟ باعوا يعني باعوا كيما نقولها الكرامة تاعهم، باعوا حياتهم، باعوا يعني معيشتهم على جالنا حنا ولادهم باش حنا نعيشوا، فهمتني؟ يعني انا نفتخر اني من ابناء المجاهدين، يعني الحمد لله. ما يقولوا عليا انت شغل قلتها باللي كي تقولها لي لازمني نحس بحاجة. انا انت جاهدت ضد فرنسا انتيا؟ والدي اللي جاهدوا، مانيش انا. انت ما جاهدتش، donc علاش تقول لنا باللي والديك مجاهدين؟ وش هو الاضافة في الموضوع؟ الاضافة ان والدي مجاهدين هما اللي حروا البلاد، يعني مش غير والدي برك، والدين الناس بزاف اللي حروا البلاد. حروها من والديك حروا البلاد؟ جاهدوا في سبيل الله، ناضوا مساكن جاهدوا، لقاو الاستعمار، لقاو هذاك، ناضوا جاهدوا في سبيل الله باش تتحرر البلاد باش حنا نعيشوا. لا لا، انا حاب نفهم معاك، انت الفرد الجزائري علاش مثلا يقعد انت تكون تهضر مع واحد يقول لك انا جدودي الشهداء، انا بابا مجاهد، انا جدود، وش هو الفايدة؟ وش الفايده نذكرك بلي البلاد هذه ماتوا عليها الشهداء، ماتوا عليها كما قال واحد الرجال يسووا ويغيروا، ماتوا على جال البلاد. بصح كي تشوف الوضع تاع déjà هي ما عندهاش فايده، لانه انت ما جاهدتش ولا انت ماكش شهيد وانت ماكش مجاهد، donc واش داروا والديك اذا صح داروا الشهادة يخصهم هم، هذه حاجة. الحاجة الثانية، كي تشوف الوضع تاع البلاد لا اظن بانك تفتخر يعني باي شيء. تسمى الناس اللي درك راهم ضحاو من البلاد هذه، درك لو كان يشوف الوضع تاع البلاد راهم يندموا على النهار اللي جاهدوا فيه ولا اللي استشهدوا فيه على باش يشوفوا البلاد في الحالة هذه. صحيحه، بصح شوف كما كاين ناس اللي مفسدين في البلاد هذو، كاين رجال اللي راهم مازالوا كما قال واحد قايمين بالبلاد ومازالوا هازين البلاد ومازالوا يحافظوا على البلاد. مش الناس الكل راهي خارجه الطريق ولا الناس الكل فاسدة ولا الناس، كاين ناس ما شاء الله راهم قايمين وراهم في السلطة وراهم يخدموا على الشعب وراهم يقدموا كما قالوا باش يقدروا. يعني هذه مثلا خلاو الشعب يتقاتل على كبش تاع رومانيا وداروا لنا البهادل قدام الجناس. هذو اللي شفيت عليهم القايد صالح الله يرحمه، واش قال لهم؟ قال لهم مانيش خايف من العصابة، خايف من اذناب العصابة. كاين اذناب العصابة. القايد صالح الله يرحمه. الله يرحمه، ليه احنا ندعوا له بالرحمة، الميت تجوز عليه الرحمة برك. على بالك باللي ولادو راهم، على بالك باللي ولادو واش لقاو عندهم الممتلكات العائلة تاع القايد صالح؟ يا اخي انا نسمع واش راهم لقاو، نسمع برك، بصح انا ما شفتش، انا ما نحكمش. او ماشي تسمع، راهو جد بابات عنابه هذيك كامل ملكهم. يا اخي مش نقول خويا دوك انا راني وملك القايد صالح. تسمى انت راك تستشهد اصلا بواحد انت عندك مشكل اختلال حتى في المعايير. مثلا كي طلعت معاي قاعد تلوم فيا انا على الناس اللي يسبوني وانت ما تلومش الناس اللي يسبوا. دركا قاعد تستشهد بالقايد صالح، اكبر فاسد في تاريخ الجزائر، انسان فاسد من ساسو راسو بالعائلة تاعو يعني نهبوا البلاد كامل. هذا هو المشكل تاعكم. لا احنا شوف خويا، احنا كل انسان عنده نظره، كل انسان يشوف بالنظرة اللي عنده. دوك انت تشوف فيه انسان فاسد ولا خاين ولا كذا، هذاك خويا رايك انت. انا نشوف فيه انسان مجاهد. شوف هذا راه واقع هنا. هذه القضية مش قضية تاع راي، القضية تاع الفساد تاع القايد صالح والعائلة تاعو اصلا راهي معروفة منذ اكثر من 15 سنة. تعرف باللي اول واحد تكلم على القضية هو سفير الولايات المتحدة الامريكية في الجزائر لما خرجوا هذوك التسريبات تاع ويكيليكس. ودرك في الوقت الحالي راي العدالة اللي انت ربما تعترف بها اللي هي العدالة الجزائرية راهي تتابع في ابناء القايد صالح. donc هذه القضية ما فيهاش نقاش. تروح لعنابه اخر واحد يقول لك باللي العائلة تاع القايد صالح فاسدة. صافي كاين انت قلت العدالة تتابع في ولاد القايد صالح، يعني صافي كاين رجاله في النظام. لا تتابع فيهم parce que القايد صالح مات و parce que ما بقاوش في السلطة. كيما دركا ويحيى راهو في السجن، كيما بوعزه واسيني راهو في السجن، parce que عصابة تخلف عصابة. ودرك غدوه صدقني باللي ان شاء الله بطولة الاعمار ويطول لك ربي في العمر ويطول لنا ربي في العمر، وراح تشوف التبون يتحاكم والمحيط تاع تبون، وربما راح تشوف شنقريحه نفسه، وراح تشوف لانه عصابة تخلف عصابة، من بعد يصفيو الحسابات بين بعضهم البعض. إيه يا اخي حنا واش نديروا؟ حنا رانا ضحية وكل، حنا رانا ضحية في الوطن هذا. معليش حنا ماذا بينا بلادنا. شوف حنا نضنا في الحراك المبارك، نضنا في الحراك كامل، ونضنا باش نغيروا، نضنا باش حتى كي كانت الجبهة الاسلامية للانقاذ النهار الاول مشينا معاها، من بعد ولينا حنا عرفنا باللي يعني هي عصابة، هي كانت عصابة، الجبهة الاسلامية للانقاذ كانت عصابة، مشينا معاها النهار الاول، من بعد حنا عرفنا باللي راه عصابة كما قلت، عصابة تخلف عصابة. بصح كاين رجال، حنا رانا نقولوا كاين رجال في البلاد. دوك انا ما نقولكش انا تبون ولا نقول لك شنقريحه ولا نقول لك قايد صالح ولا الاسماء ما نسميوش. كاين عصابة وكاين رجال تخدم في الوطن باخلاص، اي تخدم في الوطن باخلاص. ممكن حتى مثلك انت واحد هكذا في الخارج راهو يخدم في الوطن، ممكن راك تخدم في الوطن، الناس تشوف فيك، ممكن انت تشوف فيك كانسان ما على باليش خارج على القانون ولا خارج هذا، ممكن انت راك تخدم في الوطن، راك تفطن في الناس باش مثلا يديروا حاجة من اجل البلاد. بصح شوف، بصح لا كان تكون انت عندك مشكل في المعايير، يعني ما تقدرش تحدد، كاين امكانية انك تحدد من هو الانسان اللي راه في الطريق الصحيح، من هو الانسان اللي راه فاسد، من هو ما تقدرش تستشهد لي بالقايد صالح وانت حاب تحكي لي على الفساد ولا حاب تحكي لي على ضرورة اصلاح الاحوال تاع البلاد ولا امور مثل هذه. انا هذا قلت لك انت عندك مشكل في المعايير فقط. انا القايد صالح نعرفه معرفة شخصية، انسان مجاهد، انسان وطني، فهمتني، انسان خدم الوطن، انسان هو اللي ما خلاش قطرة الدم تسيح في البلاد، فهمت؟ كانت ناس حابة توصل البلاد للبحر من الدماء وهو اللي كان. اذا شوف، يا اما راك تكذب يا اما تعرفه شخصيا وراك تغطي عليه، parce que اذا تعرفه شخصيا راك تعرف الفساد تاعو. والله صدقني راني نهضر معاك بصدق، يعني انا قلت لك نعقب على live تاعك هكذا، نعقب نشوفهم هكذا، وشني انا غاضني حاجة برك، قلت يعني انسان هذا لا يعني هو يسب الناس والناس تسب فيه. يعني ما مش من فايده، واش من فايده انت؟ شوف، نقول لك حاجه، انت راك عندك، ما عندكش القدرة الفكرية انك راك تقول انا نسب الناس والناس تسبني. انا jamais سبيت واحد. راك مختلطة عليك الامور في راسك. من جهة راك تقول القايد صالح نعرفه شخصيا، اذا تعرفه شخصيا راك تعرف بانه فاسد. راك تقول عليا انا سبيت الناس، انا jamais نسب واحد. انا تربيت بيوت الرذيلة، يطلعوا عندي يبينوا اخلاقهم. كي تقولوا انت بيوت الرذيله، واش يعني ما سبيتوش؟ هاك سبيتو. انت قلت لك يعني، هل انا قلت لك انت قلت لك انا هذيك تربيه بيوت الرذيلة مثلا؟ لا لا، ما قلتليش، لا لا، ما قلتليش. علاش ما قلتلكش؟ ما قلت، انا عرفت كيف نتكلم معاك باحترام. لا، لانه اللي نقول له تربيه بيوت الرذيلة هو الانسان اللي يبين سوء الخلق، هذا ما كان. donc انا مانيش سباب، وهذه ماهيش شتيمه، هذا وصف تاع حاله تاع الناس. سامحني سامحني اخو شوقي، سامحني. لا، ما تقولوش الله يهديك وتهبطوا. ما نخليه يسبني، ما نوصل ولا نسب له، نقول له. لا لا لا، نقول له برك تربيه بيوت الرذيلة وننزلوا يسب في التعليقات صغيرا، ما كان والو. هذه هي وصف الحال تاعو. شكرا يا اخي، انا حبيت ننصح برك خويا يعني. شكرا لك، والمرة الجاية ننصح الناس اللي عندهم سوء الخلق. ننصح والله ننصح اللي يسب. دوك كيما راني معك في ال live، ننصح الناس اللي يسبوا، نقول ما تسبوش الناس، ما تطلع. ان شاء الله، ومش راح يسمعوا لك. شكرا لك اخويا العزيز. عايشك، صح اخويا، صح. شكرا شكرا. استشهد لي بالقيد، القيد صار افسد واحد في تاريخ الجزائر. اصل الاعدادات مع ديروا لنا ال kit، ما تنساوش ال kit رجاء. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا ماشي نهضر لك على ال politique، ما نهضر لك على واش، نهضر لك كما نقول لك الجزائري الجزائري. بيناتنا راح تهضر لي على ال politique؟ لا لا، ما نهضرليش على السياسة، نهضروا راجل راجل، نهضروا بني ادم بني ادم. l'affaire تاع ميبو. صديقي، انا وانت نلعبوا la pétanque ولا نلعبوا الكراكب مع بعضنا باش ما تحكيليش. يا اما تحكي في موضوع يخص الشان العام، يا اما بين اخلاقك وننزلك. لا، يخص الشان العام، يخص الشان العام. تفضل. لانه علاش يخص الشان العام؟ لانه كان داخله فيها التوترات الاخيرة اللي كانت بين الجزائر وفرنسا. حبيت نسقسيك عمي بوعلام، عمي بوعلام. عمك؟ ها انا bien sûr هذا كبير عليا، نقادرو، حنا نقادر واحد كبير نقادرو. شحال في عمرك؟ ها؟ شحال في عمرك؟ كيفاش شحال في عمري؟ شحال في عمرك انت؟ علاش راك تحوس على عمري؟ شحال في عمرك؟ شوف، انا خلي لك السؤال، ما تحس روحك باللي انت حركي بياع تاع عمي بوعلام. لا لا، قبل ما تقول عمك، قبل ما تقول عمك، ما عندكش ضمير، ما عندكش ضمير. قبل ما تقول عمك، دوك نحكي معاك لو كان اضبط الهرمونات، اضبط الهرمونات، اضبط بيناتنا راجل راجل، ما تحوش عليا شحال في عمري، ما ولا العمر. لا لا، دركا ماشي راجل راجل، خلينا من ال politique. او ماكش راجل، او باش نحكيو راجل، باش نحكيو راجل الراجل لازمك تكون راجل. اضبط الهرمونات. الراجل كي يهضر يكون رزين ثقيل، ماشي او عمك بوعلام حركي. دوك نخليك قول حركي، قول عميل، صح بالعقل، calme، ça va bien se passer، ارخف روحك، ça se passe toujours bien avec moi. انا رخفت روحي، يعني تنفست bien. كي ترخف روحك كلشي يفوت بسلاسة. mais كونك راجل ما تهبطنيش بركة شوقيه، ما تهبطنيش بركة، انا والله ما نطيح ما نسب، اقسم بالله. ما نهبط، مانيش راح نهبطك برك، خليني نقدر نهضر مع بنادم. راك تفكروني في مرأة كي تكون في الفترة الشهرية، صراحة مع احتراماتنا للنساء. قلت لك انت في عمرك لا اظن انك في سن تقول عمك بوعلام، والطريقة هذه صراحة عمكم تبون، عمكم بوعلام، طاطا، ضبطوا شوية الامور. قال بوعلام نعمان، الاسم الكامل تاعو بوعلام نعمان، ماشي عمك بوعلام صاحبي. و donc هذا بوعلام انت بالنسبة ليك الشيء اللي دارو امر عادي ولا ماشي عادي؟ وتفضل دوكا تقدر تقول عليا حركي ولا تقول واش تحبها، تفضل. لا شوف شوقيه، نهضر معك كجزائريه. شوف اقسم بالله يدير واش يدير، رغم ذلك يبقى وليد بلادي خويا العزيز، والله ما نبيعو، والله ما نبيعوه، والله العظيم يدير واش يدير، والله ما نبيعو وما نبيعو. وشوف هذيك تاع كلمة عمي، احنا في الجزائر انا واحد كبير عليا بعام عامين نزقيلو عمي احتراما. احتراما. انت رجعت لي خلينا مع عمي تبون، خلينا مش قلت لي ولد بلادك. جزائري جزائري، كمل. جزائري جزائري، وقلت لي عمك بوعلام هو ولد بلادك. بالطبع. ايه، ومحمد تجديت ولد بلادك ولا لا؟ لا. كيفاش؟ محمد تجديت ولد بلادك ولا non؟ والله ما نعرفه، وانا حلفت. عمك بوعلام في الفيديو اللي داروا واللي نشرته انا، على من كان يهضر؟ راهو الميكرو نتاعك ويعيط. لا ماشي message بعث لي message. على من كان يهضر؟ كان يهضر في la vidéo. عمي بوعلام يحب بلادو، كان يهضر على بلادو، يشكر في بلادو، ما عندوش الحق يشكر في بلادو. وعلى من كان يهضر كي كان يقول لي قصوا له ضفار ويديروا فيه؟ على من كان يهضر؟ كان يهضر عليك، كان يمناشي فيك. non non لا لا لا، والله ما على بالي على من نهضر، اقسم. لو كان عليا انا راني ما نديرش عليه خرا وعوام، وهو يقول عليا. والله ما على بالي، والله اني نحلف لك بالله ما على بالي. كيفاش انت تدافع على واحد تقول لي انا حركي لانني بعت ولد بلادي؟ بيعتو فرنسا، زيد على هذه. OK، بصح هو على من كان يهضر؟ هو في فرنسا عايش، على من كان يهضر؟ كان يهضر على فرنسا تسمى، حبيت تقول لي؟ non non non، كان يهضر على واحد راهو في الجزائر، un jeune، ودرك راهو في الحبس. كان يهضر على جزائري ولد بلادك. انت راك تقول ولد بلادك عمك بوعلام. عمك بوعلام كان يهضر على سيدو اللي راهو في الجزائر باش يطلع له السروال، parce que عمك بوعلام راهو عايش عند ماماه فرنسا، ولادو راهم عند ماماهم. بصح اللي كان يهضر عليه، اللي كان يهاجم فيه عمك بوعلام، راهو في الجزائر. الفيديو اللي نشرته انا باش حكموا عمك بوعلام، راهو كان يحكي على جزائري ولد بلادك، والجزائري هذاك راهو في الجزائر، وكان يقول لك ندير وندير فيه، وروحوا ديروا وديروا فيه. donc انت جاتك normal واحد عايش عند ماماه فرنسا بالمساعدات الاجتماعية ويضرب في الصاروخ من عند la sécurité sociale هنا، ما على بالكش بالقصة. تسمى انت طالع tirer برك، بصح ما على بالكش بالقصة كاملة. شوف شوقي، شوف انت تقول لي باللي هدد جزائري، c'est ça من الجزائر. اي oui. شوف normalement انت كجزائري normalement تشكي به العدالة الجزائرية، ماشي لماماك فرنسا normalement. العدالة الجزائرية. ايه العدالة الجزائرية. الطفل اللي هاجموا السيد زيادة جزائري في جزائري وواحد في الجزائر، راك تسمع؟ علاش فرنسا هاو اللي في الجزائر راه مرماوه في الحبس. انا الشوكر تاعك باش parce que على واحد كيما تجديت مسكين، الشيء اللي درتو انا خلى الشوكر تاعك كي تجي زوجة السفير تاع مالي باش تجي داخله عند ماماها فرنسا، حوزوها كالقداره، قالوا لها علاش داخله بجواز السفر الدبلوماسي؟ هذه وقتاش صرات؟ صرات في القضية هذيك. donc الشوكر تاعك ils ont payé. انا ما نقدرش دوك نهبط للجزائر ونخليهم يخلصوا. احترم روحك، ما عنديش شواكر والله العظيم. راك تدافع على الناس. وليد بلادي هذا ما كان والله ماشي. وليد بلادك وين عايش؟ انا ما تربيتش على وين عايش وليد بلادك؟ وين عايش وليد بلادك؟ وين عايش؟ عايش في فرنسا. كيما انت راك عايش في فرنسا، فرنسا عايش في ماشي كيف كيف. هو راه يدافع عن النظام الجزائري، انا مانيش ندافع عن النظام. انت تسمى تدافع على اللي راهو في فرنسا، واسيدي انا راني عامل ماشي مشكل. وعلاش ما تدافعش على تجاديت اللي راهو في الجزائر وهاجموا عمك بوعلام؟ parce que مش راجل، parce que مش راجل. لو كان جا راجل ماشي هو متخبي عند ماماه ويهاجم واحد راهو يواجه في النظام الجزائري في الجزائر، وراهو ينتقد في النظام الجزائري في الجزائر، ودرك راهو في الحبس محكوم عليه ب5 سنين. هذاك راجل. يا اخي انت قلت لي عليا انا ما هبطتش الجزائر، OK انا عامل المخزن، بصح تجاديت راهو في الجزائر وهضر في الجزائر، وعمك بوعلام اللي ماشي راجل هاجم تجاديت من فرنسا. هاو الفرق. شكرا لك صديقي. بهت الذي كفر. يدافعوا برك، هو في نفس السن تاع هذا عمهم بوعلام ويقول له عمي. Bonsoir. تحب السب والشتم، انا تربية بوية الراديرة je les préfère largement. نكذب عليك؟ الو. صراحة راحة. الو. الو، السلام عليكم. الو الو، وعليكم السلام، مساء الخير. واش راك، لاباس؟ والله غاية. اسمك ستيف؟ خويا، نعم. اسمك ستيف؟ لا surnom، هذا surnom. علاش عندك عقدة الرجل الابيض؟ ستيف خويا. الو الو. دوكا نسمعوا فيك bien ستيف. مانيش نسمع فيك. الو. انا راني نسمع فيك bien، 5/5. هنايا problème de son. راني نهبطك ستيف خويا ونعاودو نطلعوك ان شاء الله من هنا هذاك الوقت تكون تحلت العقدة تاع الرجل الابيض اللي عندك. ستيف السلام عليكم. وعليكم السلام. تبارك الله على الشاب الجميل السي شوقي. شكرا خويا. الله يحفظك. لا si لا كان l'idée باش تقلقوني الصراحة راك تقلقوني، و j'essaie راني وليت نحاول ما نتصرفش بالطريقة السيئة تاعي جدا، نخرج اسوء ما فيا. صراحة انتم تخرجوا اسوء ما فيا. مع تربيه بيوت الرديله bien مع راسي كلش مليح كلش مريقل. ما فهمتش واش راح نستفاد، واش ماذا استفدنا، c'est quoi l'intérêt، واش هو واش الحاجة اللي تخليك تحس في نفسك انك لابد انك تقوم بالتفاهات هذه. السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذ شوقي لاباس؟ والله غاية. إن شاء الله ربي يوفقك إن شاء الله. إن شاء الله ربي يوفقك. إن شاء الله. راك دير في عمل ربي إن شاء الله يوفقك، دعاء من عندي. شكرا. واش راكم دايرين الموضوع تاعنا خويا شوقي؟ موضوع راكم داير الموضوع ولا ندخلوا أي موضوع في الجزائر مش كاين؟ مرحبا، احنا كنا برك في القافلة اللي راح تحرر غزة إن شاء الله. غير يحرر نفسه برك هنا في الجزائر حتى يحرر. الله والله العظيم انا مازال ما تحررتش والله. غير واش نسمع واحد السؤال في الحومات عباش باللي كوداو لي راسي والله تكوديت وليت انا خلاص. انت مازال ما تحررتش تهضر حتى كلمة، تحوس تحرر بلاد عندها 60 سنة وهي تحارب ما قدرتش حتى دولة ما قدرتش يحرروها، انت تحررها بالقافله. اضعف ايمان ادعي اللهم اعطيهم الصبر اللهم قدرهم، هذا هو نقدر. اي هذيك oui، هذا واش نقدر انا والله، ما هذا واش نقدر. وراعني يغني اولي اولا في البيس. اولي اولا تحرر الناس بالدعاء وحافظ 60 واسمع وتكبر تكبير ويا رب. الدعاء وما كان، الدعاء وما كانش، ما كانش الدعاء ما كانش، يعني اولا اولا يحرر بعد ما تخرج بينا. عاود يخليكم من حكاية فلسطين كيف يحرر الله عز وجل. اضعف ايمان، حنا ندعو لهم ان اللهم اعطيهم الصبر وربي يقدرهم وربي يفرج عليهم والله العظيم. نتحداه نقول له شوف شرط حاجة واحدة، قال له كل حبيت تروح روح دير برك مسيره في الجزائر على فلسطين، هيا صاحبي بلا ما تروح دير رخصه، هذا ما كان دير مسيره برك، دير وقفات يا سيدي. راحوا داروها في ليبيا parce que في الجزائر ما كانش ما يكفي من الحرية، راحوا داروها في ليبيا. يا خويا نحوس نمثل بلدي واش ندير في ليبيا، انا كي نروح ليبيا تسمى ليبيا اللي دايرة تسمى بصح ماشي الجزائر، نحوس نديرها في بلادي وناس تعرف باللي هذه هي الجزائر، الشعب راه هو الضامن معاك. انا واش نقدر فلسطين من هذا المنبر، ما عندك منبر خويا شوقي ربي يفرج عليهم، انا ما نقدر ضعف ايمان دعاء ربي يفرج على كل مظلوم. حنا مظلوم، حنا المظلومين، حنا نحكيو على المظلوم، حنا انا déjà انا مظلومين، حنا ما نقدرش تهضر. شكرا لك اخويا العزيز، ربي يبارك فيك ان شاء الله. الله يهنيك ومرحبا بك في اي وقت. شكرا، بارك الله فيك. شكرا. عنده الحق، قال لك حرروا رواحكم قبل. مينوش. السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء الخير مينوش. السلام عليكم. صح مينوش، انا نسمعوا فيك. الو. كاين الصوت يا جماعة. السلام عليكم. وعليكم السلام، انا نسمعوا فيك مينوش. السلام عليكم. انا نسمعوا فيك. مينوش حسني. مينوش. الو. تفضل مينوش، تفضل مينوش، تفضل. مينوش. والله غير كون نشوف الجزائر هذه غلبه، اقسم بالله. والله غلبه. واش راك خويا شوقي؟ والله لاباس الحمد لله. راك منور اليوم، الله يبارك. الله ينور ايامك يا ماهر. الله راك في شباب، الله يبارك. ça va شوية شوقي؟ والله غاية. الحمد لله. كيفاش شوقي؟ انت اللي كيفاش؟ انا اللي جيت، انا اللي طلعت ولا انت؟ انا راني مع البتيخ والدلاع. راك مع الدلاع. راك مع الدلاع والبتيخ. الدلاع تاع من؟ تاع منيعه. تاع منيعه. واه. على بالك باش يسقيوه الدلاع تاع المنيعه ولا ما على بالكش؟ بمن يسقيوه؟ خليها لك مفاجاة. وعلاه قولنا شوقي، انا راني خدام على روحي. donc انت سامحني خويا يا ماهر. سامحني خويا. تسمى انت في حياتك اهم شيء، الشيء الوحيد اللي دركا مركز فيه هو انك كليت الدلاع. كيفاش كليت في الدلاع؟ هذا هو الموضوع تاعك انت، ال sujet تاعك هو الدلاع. ال sujet تاعك هو الدلاع. انا نبغي الدلاع. تبغي؟ وانا نبغي الدلاع. زيد واش كاين هنا في راسك اكثر من انك تبغي الدلاع؟ تبغي الدلاع وبالطبع يطبعوك. طبعوك. انا نطبع دلاع اللي عجبتني نطبعها. انت قلت بالطابع تشريها. نشريها ونطبعها. ايه تحب الطابع انت؟ نبغي نطبع، نشري ونطبع. هو على العموم يا ما اخويا نقول لك حاجة برك، على العموم الواحد كي يكون مركز على حاجة عنده عقده منها. ماشي عقده منها، نبغي الدلاع انايا، ماشي question عقده ولا، نبغي الدلاع، نموت على الدلاع. راني فهمتك. شكرا. ولا انت ما عندكش حاجة تحبها؟ شوف مع اللي قدامك. شكون اللي قدامي؟ اللي قدامك كان يهضر معاك، ربي يدوم قسطوكم ان شاء الله. ما عندي حتى واحد انايا. بالعقل على عرش الرحمن. شكرا لك اخويا. العالم الاخر يا جماعة، ما هذيك شغل فوتوها، شغل ما صرا والو. عجبنا كيما راك فاتح انت، عاجبك زينك، حتى انا عاجبنا زين يا خويا. ربي يدوم زينكم ان شاء الله. نعم، غير انت تفتح كاميرا، غير انت تفتح كاميرا، احنا ما نفتحوش. عندك الحق صح اخويا. واش نقول لك، انا نطلع في اللايفات تاع العياشه كلهم يحكيوا عليك اصاحبي. شوقي بن زهره قال، شوقي بن زهره قال. واش راك تقول لهم اخويا؟ هذو اللي ضاو تابعين 3600، 3000 واحد عياش هنايا معاك اصاحبي. واش راك تقول لهم هذا تابعين؟ قول لنا واش راك تقول لهم؟ العياشه. قول على قبيل سمعتك العياشه هذو تاع اللي يقولوا اللي يعيشوا اللي يزيدوا في العمر تاع الانسان، يقولوا عاش. شكون اللي عاش؟ شكون يعيشوا؟ راهو كاين عياشه في عديد من البلدان. واحد الانسان حابين يزيدوا له في عمره مع انه الاعمار بيد الله. على من راك تحكي مثلا؟ في شوف التعليقات كلهم عياشه. شوف كل عياشه تابعين في المملكة العربية السعودية مثلا، يحبوا انه يزيد العمر تاع محمد بن سلمان طال عمره. لا ما يقولوش عاش المملكة العربية السعودية، والله ما يقولوش طال عمره. الاعمار بيد الله، السعوديين عارفين انه الاعمار بيد الله، عارفينها. هل السعوديين يقولوا طال عمره ولا لا لمحمد بن سلمان ولا الملك اطال الله في عمره؟ طال عمرك يقولها لكل الناس، تهضر معاه يقول لك طال عمرك. لا بالضبط، بالنسبة للملك ولا لمحمد، بالنسبة للملك ولا لمحمد بن سلمان؟ يقول لك طال عمرك. اي سعودي تتكلم معاه يقول لك طال عمرك. اي سعودي صديقي مع اي شخص. صديقي يعيشوا غير في شخص واحد. OK رانا جايين وعلى بالي انت المعرض تاعك وين راه، بصح حنا رانا نحكيو على انا نشوف هنايا ال live تاع كامل عياشه، باينة لازم نقول نتكلم عليهم. لقيت معاك عندك اختلال. علاش كي نحكي معاكم ماكمش رزان؟ علاش عندكم اختلالات في الهرمونات ما تقدروش؟ يا اخي العزيز اقسم بالله انا دائما نطلع في لايفات مغاربة دائما يحكوا عليك انت. واش راك تقول لهم؟ واش راك تقول لهم؟ يحبوني انا المغاربة، واش دخلك؟ كبير سمعتك قلت قايد صالح مفسد، انت يا مصلح. الناس كامل في الجزائر مسؤولين كامل مفسدين الا شوقي بن زهره مصلح. اصبر قبل ما تبدا ابناء بيوت الرذيلة الا انت. اضبط الهرمونات تاعك، اضبط هرموناتك. لا راني نتكلم معاك باحترام يا اخي. انت دقيقة نقول لك حاجة درك، انت درك تقدر تسكت، تقدر اغلق فمك، اغلق فمك. خلعتني. ما تقدرش تتحكم في هرموناتك. خلعتني صاي، خلعتني صاي، هبطني خلعتني. خلاص قلبي راه يخبط، قلبي صغير لا يتحمل منك. خويا بالعباد هادو. درت معاك باحترام تقول لي اغلق فمك. dégage، انزل. راهو تشوف راني ما نظلمش وراني نحاول نتحكم في روحي للاخر. راهو اصديقي انت ولا اي واحد، راهو مش المشكل في الكلام تاعكم.